شوف الصريخ بالبيت جاي يطلع. محمد، اذا صار بالولد مسؤوليتك، انت الخاطر وذابه هنا، وراح اروح اقلبه انا. محمد، هاي شنو صوت محمد؟ شوف الاصوات جاي يطلع من البيت. ترى انا خاف وين. وانت خاطر الورده وخلي هنا علما بالله. انا بعد ما ادخل، تدخل تدخل ما ادخل. شنو ما تدخل؟ ما ادخل اخاف. الورد انت خاطفه وانت طالع من البيت، مشكلتك انا. ما ادخل انا. هاي جانا ماشي طلع من البيت. امشي امشي. محمد، محمد.